السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مباراة ولا أروع من بيراميدز العالمي يقدر إن هو يفوز على أهلي جدة في السعودية بنتيجة 3-1 عشان يفوز ببطولة نصف العالم الانتر كونتيننتال، ويضرب موعد مع الفائز من بطل امريكا الشماليه وبطل امريكا الجنوبيه، عشان لو قدر يفوز على الفائز ما بينهم هيوصل لنهائي كأس الانتر كونتيننتال ويلعب ضد باريس سان جيرمان بطل دوري ابطال اوروبا. مباراة كانت قمة في الروعة من بيراميدز اللي اثبت ان كعب الفرق المصرية عالي على الفرق السعودية. فيستون مايلي تألق وسجل هاتريك ولا أروع، وتسيد بيراميدز المباراة بالكامل عشان يؤكد علو كعب الفرق المصرية على الفرق السعودية، بالرغم ان اهلي جدة النهاردة كان بيلعب في استاد الجوهرة اللي كان مدجج ب60,000 مشجع لنادي اهلي جدة. وده هدف فيستون مايلي الثالث اللي بينهي بيه امال اهلي جدة وفرحة جنونية من لاعبي بيراميدز طبعا. وفي يعني اهلي جدة مغلوب ب3، وبيحاول اللاعب ان هو يرقص. طبعا الهدف ده ما اتحسبش لانه اتحسب اوفسايد على فيستون مايلي، وكان كان هيبقى الهدف الرابع ليه. يلا بينا نشوف اراء جماهير اهلي السعودي في المباراة. يا صار فيك لقم ثلاثة من بيراميدز. مين يعرف بيراميدز اصلا؟ ميزانية النادي 35 مليون وميزانية الاهلي 173 مليون. المفروض بيراميدز يجيب الرابع والخامس والسادس. الاهلي اليوم مختفي، ورسميا الاهلي غادر 3 بطولات قارية: كأس المحيط الهادي وكأس التحدي والنهائي. بعدين ما انا عارف المدرب اعطى رياض محرز ورقة الدقيقة 85 ايش يبغى يسوي يعني. يلا يا جماعة فم حاجة، يلا ريمونتادا. حلا هي كل مرة تحسب حتسويها. وبعدين رياض محرز جالس يقراها وقت طويل، شفته كأنه خطبة الجمعة، شكله كتب له قصيدة. عادي يا جاري، 1 2 3. خذلونا اللعيبة، خذوا الجمهور هذا كله اللي له اسبوع كامل برا النادي يشجع ويازر ويحمس ويطبطب ويسوي كل حاجة عشان هذه البطولة. خذلوا الناس اللي واقفة من الصباح عشان تدخل الملعب وتكون موجود وتساندكم. خذلتوا الصغير الكبير الحريم الرجال، خذلتوا الناس كلها. كنتوا اشباه رجال في الملعب بلا استثناء. كنتوا ناس جدا متعالية، تلعب كورة معفنة تقرف تجيب الهم. مع احترام لبيراميدز، بس انهزمتوا من فريق ما يسوى حتى لاعب من اللعيبة اللي عندكم ولا جودة اللعيبة اللي عندنا. اخطاء غريبة، لعب غريب، ناس ما لها نفس تلعب، متعالية شايفة نفسها على ايش انا ما اعرف. ترى انت محقق النخبة ومحقق كاس السوبر، فرق تانية ايزا الاشياء هذه عايدة عندها. ريال مدريد له 1000 سنة قاعد يجيب دوري أبطال أوروبا ويجيب الدوري الإسباني ويجيب كل حاجة في السنة الواحدة وعايد، وهو اللي عنده حين مستمر. تشبك كده فجأة قلبت. يعني كفاية مبارياتك اللي فاتت هذه وبالقوة قاعدين نتعادل وبالقوة نفوز، تيجي في مباراة زي هذه كده تسوي فينا؟ والله حرام. الناس اللي حضرت وساندت، الناس اللي من الصباح شفناهم من أمس ومن قبل أمس ومن قبل أمس برا النادي وتساند، كلنا شفنا المقاطع. والله العظيم ما في كلام ينقال. انتوا اشباه رجال واشباه لعيبة كانت تلعب كورة اليوم، والغلط مننا احنا اللي علينا سقفنا فيكم. بتقول لي ضغوطات مباريات، حتقول لي اشياء مرة كثير، هذا كلام ما يهم. انت لاعب محترف، انت ادمي قاعد تتقاضى بالملايين، انت ادمي هذه وظيفتك، هذا شغلك، وراك ملايين الملايين قاعدين يتابعوك مستنين الفرحة منك. لا قال وريني انه انت قاعد تلعب، ولا حد فيكم كان يوريني انه بيلعب، ولا حد فيكم اصلا وراني انه حتى بيجيب هدف، حتى بيجيب التعادل او يفوز. ما في مباراة سيئة معفنة بشكل مو طبيعي. حقيقي اللي بيستنى على المباراة اقول لك مباراة جدا زبالة، ويستاهل الاهلي انه انهزم. حرام اقسم بالله العظيم اصلا انه الاهلي يفوز في هذه المباراة. ما اقول الا حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. في النهاية احنا اللي نستاهل، احنا اللي علينا السقف مرة، بس ما ركزنا انه في ناس ما تقدر الشيء اللي احنا قاعدين نسويه. تعالوا بكرة طلعوا وطالبوا بالحضور وطالبوا بالجمهور، وانتوا السند وانتوا ال12 وانتوا اللي تدعمونا. حق اقسم بالله انه ما حد يحضر لكم الملعب لما تصير رجال. كفايه بدايه الموسم جايبين لنا القرف، بطوله زي هذه تضيع عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل. المهم تقولوا يا جماعه ايش رايكم في المباراه هذه اللي تغط وتجيب الزفت، ومين كان السبب؟ انا ما الوم واحد، انا الومهم كلهم. لا يكفوا يا اخوان، اصف البايض يضيفون عليه.